مساء الخير عليكم، مرحبا بكم. soyez les bienvenus sur ma chaîne. مرحبا بكم في قناتي. ان شاء الله تكونوا كاع بخير. اليوم نروحوا نديروا وصفه تاع لاكيش كيش تجي بالسلق بالطريقه ديالي avec une pâte brisée. نروحوا نشوفوا طريقه التحضير المقادير، ودوكا راني نعاود المقادير توجور باللغه الفرنسيه. دابور نبدا بالعربيه ونعاود بالفرنسيه. ونروحوا نديرو بصله تكون مرابيه بيان. on va bien râper un oignon. après نضيفو توابل. بور التوابل عندنا فلفل احمر، فلفل كحل، شويه توابل تاع الثوم، الثوم مرحي، ثاني توابل تاع البولي، الشاورما فوالا، شويه كركومه، ونديرو شويه الملح شويه تاع زيت. Pour les épices, on aura besoin de poivre noir, poivre rouge, de curcuma et des épices spéciales poulet, de l'ail moulu, et aussi un peu d'huile et du sel. Une fois خلطنا كلش نروحو نديرو البصل ديالنا يقلي بالعقل. On va cuire notre oignon ونضيفو après البولي. هنا عندي صدر تاع الدجاج بلون دو بولي، تقدروا ديروا حاجه اخرى يعني، مي انا نحب بزاف صدر الدجاج، يكون بزاف سهل كي نقطعو. et une fois nos oignons un peu cuits, on ajoute le blanc de poulet et du persil et un peu de sel. نضيفو ثاني المعدنوس وشويه تاع الملح. سنو تقدروا طيبوا دابور البولي وحده بالزيت ولا بالدهن، ابري ضيفوا البصل والمعدنوس تو. سي le même résultat en vrai. يديو كاع الهدف واحد، على فين تحصلوا كاع على لاكيش. نخليو دوكا يقلي بيان البصل يولي كراماليزي باش نروحو نضيفو السلق. السلق نقطعو اون بتي مورسو. on va bien couper nos épinards en petits morceaux. دوكا نضيفو خلاص هنا البصل ديالنا طاب بيان، نضيفو لي زيبينار ديالنا السلق، نضيفو بشويه شويه دونك ما يكونش بزاف لا بلاص، على بالكم السلق يغونفلي ابري كي يطيب يولي والو. نديرو السلق شويه اون بروميير بارتي، ابري كي يذوب كاع السلق هذاك نديرو لا موتي الاخرى. لا بات نروحو نديرو لا بات هذه لا بات تجي سي بات بريزي. On aura besoin 300 g de farine, 150 g de margarine, 2 cuillères à soupe de l'huile, un peu de sel, et aussi on aura besoin de 2 portions de fromage, un jaune d'œuf et de l'eau pour ramasser la pâte. العجينة نحتاجو 300 غرام فرينة، 150 غرام مارغرين، 2 مغارف كبار تاع زيت، 2 حبات تاع الفرomage وفرماج، وثاني صفار بيضاء والماء باش نجمعوا العجينه، وشويه تاع الملح. نورمالمون ما نسيت والو. ابري نروحو ندخلو بيان لا مارغرين ديالنا مع الفرينه. on va bien incorporer notre margarine ونضيفو الصفار تاع البيضاء. كي تتجمع كاع نديرو شويه الماء ونجمعوها بيان، نخدموها بيان بيدينا حتى تجمع وتولي ليس. Entre temps تشعلوا الفور ديالكم. on préchauffe le four toujours 180 درجة. et pour le moule تقدروا ديروا المول اللي عجبكم، يعني واش عندكم في الدار. انايا جي utiliser un moule rond. تقدروا تخليوها تروبوزي sinon c'est pas obligé. دوكا نحلو لا بات avec بالحلال. on va ouvrir notre pâte bien fine، نحلوها bien. دونك هادو لي زانغريديون نحيوكم اون كيش نورمال موين. كي نحلوها بيان هكا نروحو نقلبو. تقدروا ديروا دو بابي كويسون ولا ما عندكمش كيما هذا. فوالا راكو تشوفوا ابري كيفاش ندير. vous êtes en train de voir.
كي نمسلوها كاع بيان نثقبوها بالفرشيطه avec une fourchette on va trouver notre pâte باش ما تغونفليش. نروحو نطيبوها بالعقل. تقدروا تطيبوها طيبوها من الفوق سينو تقدروا تخليو شويه ماشي اوبليجي تطيب مليح مليح بالفوق. هنا السلق راهو طاب. هذاك البولي قطعته اون بتي مورسو قطعته صغار. ونضيفوا للسلق ديالنا نضيفوا كاس تاع الحليب ولا تقدروا ترومبلاسيو بالياغورت ناتور سينو لا كريم ليكيد. بيسك الحليب كاين توجور في الدار نديروا الحليب 2 حبات تاع البيض حتى 3 واش عندكم في الدار و3 بورسيون تاع الفرماج نورمال فرماج عادي سينو تقدروا ديروا دي مورسو وشويه شيدار ان بو سيل ونخلطوا بيان افيك اون فورشيت ونضيفوا كلش للسلق نخلطوا كاع. Là, une fois nos épinards bien cuits, on va couper le poulet. كي نخلطوا بيان كلشي نفرغوه في لاكيش ديالنا ونشعلوا الفور ديالنا من الفوق برك اتونسيون ما تشعلوش لتحت خلاص لاكيش ديالنا راهي طابط. تشعلوا الفور ديالكم من الفوق تخليو لاكيش ديالكم طيب بلا عقل. لا شفتوا يعني مازال تعطلت شويه قطعوها هكا من الفوق كيما البقلاوه شويه شويه باش تدخل بيان لا شالور في الداخل. Donc on va cuire notre quiche au four. On va allumer juste le haut du four. On va pas allumer le bas. C'est bon, juste le haut. Et on va laisser notre quiche cuire doucement. فوالا لا كيش ديالنا راهي طابت. دوك نقطع لكم ان مورسو تشوفوا في الداخل كيفاش عامله. فوالا كيفاش جات بزاف بنينه يعني شابه بنينه. سي فاصون يعني ياكلوا الدراري ديالنا السلق بزاف مليح. انا كي يكون عندي سلق اون جينيرال ندير سوا لا كيش سوا لا طورت ياكلوها بيان ما كانش ما عنديش مشكل معهم. مي كي نديرو اوترومون نديرو غراتان ولا هكا بالبصل والطوماطيش شيتو ما ياكلوش غير انا اللي ناكلو. فوالا ان شاء الله عجبتكم هذه الوصفه الطريقه. اي سي الكا ما تنساوش ديروا ان جيم. اي سي لا بروميير فوا يعني تشوفوا تزوروا القناه ديالي ان شاء الله تابونيو ولا حبيتو بيان سور. اي ا تري بيانتو نتلاقاو بور دوطخ روسيت ان شاء الله.